السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں جو آپ کو دم تلاوت کر کے سنانے لگا ہوں، آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں، یہ شیاٹیکا پین کے لیے ہے۔ شیاٹیکا پین کیا ہوتی ہے یہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں، اس کی سمٹمز بتا دیتا ہوں۔ یہ کمر سے درد شروع ہوتی ہے، پوری ٹانگ میں جاتی ہے۔ بعض دفعہ تو اس کے ساتھ ٹانگ جو ہوتی ہے اس میں سن پن آ جاتا ہے، یعنی وہ سوئی سوئی محسوس ہوتی ہے، جیسے اس کے اندر کوئی فیلنگ نہیں ہوتی۔ بعض دفعہ پاؤں جو ہوتا ہے وہ ایسے محسوس ہوتا ہے کہ یہ سن سا رہتا ہے، یعنی نمنس۔ تو اور شدید قسم کی درد ہوتی ہے۔ اس کی میں مثال آپ کو ایسے دے سکتا ہوں کہ جس کو یہ درد ہوتی ہے وہی بتا سکتا ہے کہ اس کی درد کتنی ہے۔ یہ مریض یا نہ لیٹ سکتا ہے کسی کروٹ بھی، نہ بیٹھ سکتا ہے، نہ چل سکتا ہے۔ اس مریض کو سکون ہی نہیں ہوتا، اتنی شدید قسم کی درد ہوتی ہے کہ خدا پناہ آپ نے اس دم کو اس مریض کے قریب لگا کر رکھ لینا ہے، یا خود آپ اگر متاثر ہیں، آپ کو شیاٹیکا پین ہے، تو آپ نے اپنے قریب رکھ لینا ہے، وضو کر کے بیٹھ جانا ہے، یکسوئی کے ساتھ آپ نے اس کو سننا شروع کر دینا ہے، اور یہ محسوس کرنا ہے کہ اللہ کا کلام میرے اندر جذب ہو رہا ہے۔ آپ نے ایسی فیلنگ رکھنی ہے، اور اس فوکس آپ کا ادھر ہی ہونا چاہیے، ارد گرد آپ کے سکون ہونا چاہیے، آپ کی توجہ کہیں اور کسی چیز کی طرف نہ بٹے، اتنا سکون ہونا چاہیے، آپ کی فل توجہ اس کی طرف ہونی چاہیے۔ اور اپنے پاس تلوں کا تیل اور السی کا تیل لے لینا ہے، ایک ایک پاؤ السی اور تلوں کا تیل، ان کو آپ نے مکس کر لینا ہے ایک جگہ پر، وہ اپنے قریب رکھ لینے ہیں کسی برتن کے اندر ڈال کر یا کسی بوتل کے اندر ڈال کر، اور پانی رکھنا ہے اس کے پاس آپ نے اپنے پینے کے لیے، جو پیتے ہیں آپ، جو بھی چیز آپ نے کھانی ہے پکانی ہے وہ پانی آپ نے اس کے اندر ڈالا کرنا ہے، اور اس پانی کو آپ نے اس کے اوپر اپنے ہاتھ کے اوپر لگا کر ایسے آپ نے تھوڑا سا ہاتھوں کو آپس میں مسلنا ہے، اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر ایسے اوپر سے نیچے کی طرف پھیرنا ہے۔ چونکہ یہ کمر سے درد شروع ہوتا ہے، اصل میں یہ نروز کے اوپر دباؤ آیا ہوتا ہے، یہاں سے وہ دبی ہوتی ہے، وہاں پر انفیکشن بھی ہو جاتا ہے، اور آگے سے جب اس کی جو الیکٹرانک ویوز ہوتی ہیں، یعنی جس میں آگے کرنٹ دینا ہوتا ہے، یعنی ہمارے نرو جو ہوتے ہیں ان کے اندر یہ ایسے ہی ہوتا ہے جیسے الیکٹرک وائرنگ ہوتی ہے، جب یہ رکتا ہے تو اس وقت جہاں اس پر دباؤ آتا ہے، آگے جس جگہ پر اس کا کنیکشن ہوتا ہے وہاں پر تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ دوستو، اب میں اس دم کو شروع کرتا ہوں، اللہ کا نام لے کر اس کو سننا شروع کر دیں، اور میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اے اللہ جو اس دم کو سن رہے ہیں، یا اللہ ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، یا اللہ اپنی رحمت سے، یا اللہ اس شیاٹیکا پین سے، عرق النساء سے، یا اللہ جو اس کی بہت زیادہ تکلیف ہے، دگنے آزمائش اس بندے کو اوپر ڈالی ہے، یا اللہ تو رحیم کریم ہے، یا اللہ تو غفور الرحیم ہے، اپنے ذات کی، یا اللہ کبریائی کی صدقے سے، یا اللہ اپنے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے اس مریض کو شفا دے جو میرا دم سن رہا ہے، خواہ مرد ہے، عورت ہے، بچہ ہے، بوڑھا ہے۔ اے اللہ اس کو اس آزمائش سے نکال دے اور اس کو مکمل طور پر شفا یاب کر دے، یا اللہ جو بھی اس پر اثرات ہیں ان کو ختم کر کے، یا اللہ اس کلام کی برکت سے اس کو شفا دے دے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدر واشفني شفاء لا يغادر سقما لا يشافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقته عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا يافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقطع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت علق النساء في ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب كل شيء ومليك كل شيء وخالق كل شيء أنت خلقتني وخلقت عرق النساء فيه ولا تسلط علي ولا تسلطني عليه بقدع واشفني شفاء لا يغادر سقما لا شافي إلا أنت. محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।